تخافش تخافش. يا الله ابعد ابعد. ما شاء الله، اللهم صل على سيدنا محمد. يا الله سحبتني ما شاء الله، سحبتني. ابعد، اسحب اسحب راسك، اسحب راسك، اسحب اسحب الراس، اسحب الراس، بدك اسحب. مش قادر اوصل، اصبر. اسحب اسحب، خلاص تفوت. يلا هاي الافعى ما شاء الله بجوز وزنها 100 كيلو. اتعبتني سحبتني. المهم نطلعها احنا بننظف عليها بنخليها تلفلف، بس طاحت تحت الحوض عشان الاجرين، والان نرجعها محلها. ايوه سكر هذول عشان ما تدخل هان. الحي ضخم ضخم. خلاص عاد والله هيك زودتها. يلا امشي، انا بدي تروحي. عضت ذنبها، فكرت ذنبها. يلا امشي يلا يلا. ايوه خليها تروح. ممتاز ممتاز، خليها تروح، خليها تمشي. ما شاء الله ما اطولها. خليها تمشي، خليها تروح على بيتها. ايوه ذهب. ما شاء الله. خليها تمشي بعيد عنها. شوف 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 يا الهي. انا بجيش قد ربعها. الان ندخلها على وين؟ ما شاء الله يا رجل. شوف كذا تدخل على البيت. ادخل ادخلي. ايوه ايوه. يلا. ما شاء الله. فوتي. ليش رجع؟ يلا يلا خلص ارجع على بيتك. ايوه خليها تفوت على بيتها. يا باي ما تكرهها يا الحية. يلا يلا يلا. ايوه ادخل ادخل. هيك جاهز، اسهل لنا للتنظيف. انا خليت الباب فتحته اليوم الصبح، خليته مفتوح، طلعت لحالها، نظفنا عندها وهيك رجعتها لحالها. بس غلبتنا شوي هيك. نص البلد بدك تروح على الشمال. على الشارع. حتى عندنا محلات، اصور محلات معها. ايوه. خلاص صار عملت عليها ديكور مش عاطل. رحت عليه. انا رحت شمشم، يعني مش بدي اسمع، بدي اشوف ايه. يطلع عندي ورش في شهر مثلا 9. تلاقي حاجز محجوز من شهر 5 فل. عندي كنت عاوز ماشي. انا اعطيته تاريخ اللي محجوز اللي ما اوقعني ما كان لي. حسبت انا هيك 4 اشهر فل فل فل، يوم يوم، خطبه او عرس، خطبه او عرس، خطبه او عرس. حنا بتلاقي. عملت لهم mute. يلا هات نجي. الحكم الاول تسجل عندي. بدك تمسك ثلج جولة كاملة. ثلج والله ما عندي يا نور. okay. انا موجود، انا موجود عند الحياية. عندك حياية؟ شوف. اسمع، شو رايك تحكميني افرجيكي حياية ضخمة 6 متر 7 متر؟ ليش؟ الحكم اللي بعده بدي اياك تخلي جميع الناس اللي عندك المضافين يضيفوا اول داعم عندي اللي هو سالم. سالم؟ okay. شباب، في داعم اسمه سالم السالمي. اول واحد. اول واحد هيو، بالله عليكم تضيفوه اذا سمحت. داعم اسمه سالم السالم، ضيفوه. الكل يروح عنده، ضيفوه كلهم. ضيفوه اذا سمحتوا. سالم السالم، اكبسوا تحت صورة، تحت صورة نورا بيطلع اسمه سالم السالم، ضيفوه اذا سمحتوا.